سلام خوتي، j'espère que vous allez bien. Bah الكورونا راك فاهم، كورونا ايوا. السلام. كلشي يحبس. راني عبد القاني vlog صاحبي، خاصو تشكل عليه. Bon، باين ندير لكم vlog خاطر كرهنا الماسك. جاب لنا désinfectant باش نقوي يدينا. والله زعما عبد القا مواطن صالح يساعف وكاع. Be like عبد فيلم يطلع mais محمد، لا محمد من هذاك الشاب اللي جاي يقول لك لا هادي كاع ما كاش منها. محمد، ça va شويه؟ معليش خوتي، ال masque و les gants كاع كاين ملي دخلت كورونا، اقسم بالله العظيم هو لابسهم غير هما، ما بدل ما والو. Mais هي الصلاحية تاعهم 4 سوايع maximum. اقسم بالله قادر كون ما يجيكش كورونا تجيك مرض بسبب هذاك اللي راك لابسه في شهر ولا في سيمانه ولا ما فيش. انا ملي دخلت كورونا donc صوالح قيسهم، sinon ما تخرجش من الدار، قعد في الدار. يا تعرف روحك ما تقعد تشري، ما قعد في الدار خويا، ما تزيدش على روحك. Déjà ال pharmacie شوطوها، كان يدير 5000 باعوها 15000. Produit كان يدير كان يلقى شكون، والله ما زعزمو كاع. المهم هذا هو entraîneur تاعهم. شو كنت نقول لك؟ Pharmacie شوطوها، اي pharmacie في الجزائر الشعب يموت، اي هما يزيدوا يغلوا عليك الكمامة ولا والله لا عيب، اقسم بالله لا عيب. ما ننسوش الخضاره اللي شوطوها، كلشي كان ما باليش، كانت البطاطا بكاس يردوها 10000. قال لك ثم درتونا كورونا. والله العظيم اي شعب مغفل صاحبي، اسمح لي بصح زكروا فينا. Pharmacie زكر فيك، خضاري زكر فيك، شكون ما تقتلكش كورونا تقتلك الميزيريا. والله شوية إيه، حسبي الله ونعم الوكيل كما يقول لك. واحد ما راش لاقي تزيد انت يحبسوا لك خدمة mais ما كاين كورونا، هي تزيد تروح تشري خضرة تلقى روحك لا قهوة محلولة. هي هذا الشعب. لا لا، قال لهم جبدوا. ايه بوليسي راه تما راه يطرد فيهم. ايوا المهم هذه هي. ايوا نتلاقاو عند كريم بعد نترينو شوية و غير الغابة. الصحي تاعك متبقاش تجي. هذا كريم، جو كريم. كورونا كلشي بنادم. كورونا كورونا صاحبي. كورونا راهي. هي هات، خلينا نروحو نترينو شوية. هات سي محمد غادي تقد كورونا راك برا. هات كريم ملي داو vacances اقسم بالله ما خرج. Vrai ماشي مواطن صالح vraiment، كي قال له ما تخرجش ما نخرجش. شكون؟ كريم مانيش عليك، تم انت انسان ماشي صالح، انت ما تعرفش الوفاء. شفت عليك صاحب مدين. ما دخلتش للدار انا خوتي، خفتي. لا لا. شحال انت تخدم؟ C'est vrai. الله غالب، راك فاهم. الله يحسن العون. شركات. المهم كريم قال لك انسان صالح. يا الكادو، هاك الكادو. هذا مشي شريناه. هذا عبد القا طيبة اللي خصها راجل تزوج بها، ما يبان والو. زعما عبد القا وراه ماكش بان، والله ماكش بان، ما كاين والو، كلشي راه زعما كنا باين نشعلو النار ونتقهوو ونترينو، mais ما راه يبان والو. باش est-ce que نهودو ولا لا؟ فرنسا تجيب لك صباط في الكود. ايوا تقول لك هذا يشدك ويا قدها راه يبان يشدك. جاي على العرض راك. Non non، نروحو لهيه في بلاصة لهيه، روح حنا نسقدوها، روح. يبدا عبد القادر story تاعك يخليك لا طيب ما والو. صافي فرحت. هيا خلينا نطيبو دروك صافي. والله جاتك خرجه صاحبي. والله ما عندي ما نقول لك. والله ما عندي ما نقول لك. عبد القادر اش تقول لي؟ شنو نهضر واش نخلي؟ ايا نترينو، شو رايك؟ ايا نترينو تما les pompes يا ها؟ ها؟ ماكش بغيت تريني واقيلا؟ سكالوب خضر بيت. كاين تريني؟ واه. والله لا sérieux. ترينو ولا ما ترينوش؟ شهر خاوية كاع. اش بغيت تقول كريم؟ صافي صاحبي، ايوا نتمشيو كلينا شوية، كنتمشيو هاد le temps يتهود ماكلة ونترينو شوية. 20 كيلومتر. واحد الغابة هكا top، au moins تبدل شوية. قال هنا ما كاينش كورونا في الغابة، فاهم؟ بعيدا عن كورونا. واه بعيدا عن كورونا. ايه شوية نترينو. والله لا sérieux، ترينو ولا ما ترينوش؟ هيا روح روح عبد القا، روح بداها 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 بدا motivation. هيا عبد القا شوية les pompes les pompes. نقلع التريكو. لا غير بيه غادي يضربك الريح. لا نقلع عيد فيستا. تعرف. Can't be sleeping, keep on waking without the woman next to me. Guilt is burning, inside I'm hurting. This ain't a feeling I can keep, so blame it on the night. Don't blame it on me, don't blame it on me. Blame it on the night. Don't blame it on me, don't blame it on me. Blame it on the night. Don't blame it on me, don't blame it on me. So blame it on the night. Don't blame it on me, don't blame it on me. Don't blame it on me. Can't see it, I was manipulated, I had too little through the door. Oh, I had no choice in this, I was the thing she missed. She needed. كملنا entraînement. كاين تاني des vidéos، plusieurs vidéos في انستغرام تاعي اللي باغي ترينو في الدار، كاين exo ديرهم في الدار. با sinon نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. با n'hésitez pas de partager. ايوا نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.